بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا اللهم إنا نستعينك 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 ونستغفرك ونستغفرك ونؤمن ونؤمن بك بك ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونثني عليك الخير ونشكرك ونشكرك ولا نكفرك ولا نكفرك ونخلع ونخلع ونترك ونترك من يفجرك من يفجرك اللهم إياك اللهم إياك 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 نعبد نعبد ولك نصلي ولك نصلي ونسجد ونسجد وإليك نسعى وإليك نسعى ونحفظ ونحفظ ونرجو رحمتك ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونخشى عذابك إن عذابك إن عذابك بالكفار ملحق